السيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله بصحة جيده. المهم اليوم البنات كاين عيد ميلاد ديال وليدات اختي، وقلت علاش لا، ضروري خاصني نصايب لهم. راكم عارفين تزيه وما تصايبش لهم الطورطه، ما يمكنش كنصايب هادشي وما نصايبش لهم. واخا في عيد ميلادي انا وكنسى راسي ما كنصايب ليا حتى شي حاجه، ولكن اش غدير، الوليدات الصغار ضروري خاصنا نفرحوهم. ايوا المهم صايبت لهم هاد الطورطه، انا نقربها لكم باش تشوفوها. ما كبيراش بزاف، ولكن يعني حجم عائلي ديالنا حنايا ديال بيناتنا. ايوا البنات ما تمشيو فين، ان شاء الله نشارك معكم التفاصيل وكاع داكشي كي داز. المهم كي غيدوز النهار وكي غيدوز العيد ميلاد، au même temps غنشارك معكم دابا الطورطه تشوفوها كي جات. المهم ما ديوش معنا، حاطه الكرتونه، هذه هي الطورطه. انا نحاول انني نقرب لكم، انتوما حاولت ندير هذه ديال سبايدر مان، حاولت انني ندير هادو الدميعات بالاحمر والزرق باش يجي هذاك الشيء assorti مع الالوان اللي كاينين في التصاورات اللي ملصقه. السا حتى هي حاولت انني نقاد ليها الكسيوه ديالها وندير لها شوية ديال هذا ديال البريلانتي باش يبان يعني الفستان ديالها. المهم من هنا من الفوق البنات، المهم هذا هو الشكل النهائي. غنخليها كاع تدور معكم وغتشوفوا. حاولت انني نقسمها، وزعما هاد الشكل اول خطره غنخدم بحال هكا انني نشد الطورطه ونقسمها على هذا، ولكن جاتني الحمد لله سهلة وزوينه. ال résultat عجباتني. شي موديل كنكون باقي ما خدمتوش، النهار اللي كنخدمو كيخرج ليا كيف ما بغيت، كيفرحني. المهم راني تعطلت البنات، لحت عليا ال manteau، نمشي ضاربه هاد ال manteau راكم عارفين عندي طويل. جبت ال box باش ندير فيه الطورطه. الصراحة والله الا لقيتو عندي غنحيد هذا. هانتوما ما بحال واش كيبان لكم، غنحاول انني ندير هكا. المهم هاد الكراطه البنات راه هما اللي كنخدم بهم، ولكن هذه قصيرة، هذه كنت خديتها شحال هادي وبقات عندي. صافي ودابا جابت الفرصة باش نخدم فيها. هادو زوينين البنات، كيعجبوني هاد الكراطن صحاح وكيحافظوا لك على الطورطه ديالك. من هنا البنات كاينين هاد اللعيبات طالعين شوية ماشي مشكل، انا فاش غنغطيهم ما غاديش نضغط عليها، فهمتوا؟ يعني واخا غنسدها بحال هكا صافي غنهبطها للقياس وغنخليها بحال هكا، يعني ما نوركش عليها باش تسد مزيان ولا شي حاجة. يلا البنات المهم يلا معايا، يلا نسد ال manteau ديالي، نلبس برديلتي، شاده معكم غنصيص مني. نسد ال manteau نلبس سبرديلتي ونمشي نشد الطريق عندها. يلا يلا معايا. بدات. المهم انا وصلت عند اختي، بقيت دايرة هاد اللعب، داكشي راكم عارفين، غير عائلي، نفرحوا الوليدات وصافي. هذاك الشيء زوين ما شاء الله. على الكويسات تعيقي عليا واحد شوية كويسات. يلا حطيت الطورطه انا البنات، باقي كاع ما شافوها الدراري. يلا ها انا دابا غنوريكم الطورطه، باقي كاع ما شافوها البنات. واو واعرة، عجباتكم؟ شنو هو هذا؟ سبيبان. هادي؟ انسى. عجباتكم؟ زوينة. سي سي. هانتوما البنات. المهم صايبات هاد الدجاجة، هانتوما راه محمرة ومعمره، ودارت salade معاها، تبارك الله ما شاء الله فنه. جا هادشي زوين تبارك الله ما شاء الله. الكبيدات. المهم دابا غنقطع لهم الحلوة، راكم عارفين التخصص ديالي انا. اللي كتقولوا لي البنات راه هادو راه كيتقطعوا طرف، راه ولات يعني معروفة كيفاش كتقطع الكيك design. غنحيدو هادي هكا، يعني غنقطعو الطريف هوك باش نوريكم حتى من الداخل تبارك الله كي كتجي. دابا راه كل واحد قال لكم راه بغى ال morceau ديالو بوحدو. هذا البنات هاد الطرف دابا غنقطع جوج، يعني غيتقسم هكا. وها هي كي كتجي من الداخل. شا البنات هنايا الطبقة ديال الكيك، الطبقة ديال الكريمة، الكيك كريمة الكيك، ومع الكريمة البنات راه كتكون الطبقة المقرمشه تما لداخل. ها هي اللي كتبان لكم هنا دابا، هادي هي الطبقة المقرمشه، ها هي كتكون القرمشه تما. ايوا كي جاتكم الطورطه؟ بلا زوينة، عجباتك؟ سي. انتي كي زوينة، الله جاتك؟ يعطيك الصحة، والله حتى واعرة، لا ديكور لا مذاق لا واعرة، الله يعطيك الصحة. كلشي ياك؟ فنة. صحة وراحة. فنة. وانت محمد عجباتك؟